واه ميرا والدخله زينه. الله يحفظ عليك الشيخ رشيد. واه يا الشيخ رشيد الله يرحمه، يفتح عليك. شوفي mes messages واتساب ma commande. انيا كتبي لي coucou دروك، انيا كتبي لي coucou دروك، دوك يطلع لي. ما نقدهاش هادي، ما commande حاجة زادت. شحال تعجبيني ميرا، نبغيك moi aussi، réponds sur واتساب. كتبي لي عمري coucou، هاي لا صاي دوك نجاوبك حبيبه. نكمل غير هادي في الام. حبيبه السلام، البداية اللي راكي لابستها في ال live طويلة ولا قصيرة ولا c'est بيجامه هذيك حبيبه؟ وعندك d'autres modèles تاع بيجامات؟ شنو هادي كي دايرة بداية؟ خلي الام. وحبيبه سمحي لي راني عليك الضغط، عارفين تخلي الطواليت غادي تضحكي المدة تاعك، تخلي الطواليت باش ما يسمعنيش وراني نخالك. المهم خلي لي la robe تاع المر تاع و les chaussures تاع المر تا كاين une paire، جاب لك une paire de plus 39 s'il te plaît، وجاب لي la commande تاعي، les commandes تاع البداية تاعك. شتو شاني دايرة في النساء، يهضروا خيانة على رجالتهم. على بالكم الشيرات كاين شي نساء يشرو ما يخبروش الراجل، قسما بالله، surtout لي تكون دراهمها وما تبغيش تخبره، خاطر مسكينه هي على نيتها. وك حنا نساء نوايا نقول لها زعما عندك شا شريت، زعما تبغي تخبره وتقول لها زعما عندك شا شريت، ولا غدوه من غدوه يجبدها لها يقول لها كون يقول لها عطيني ولا سلفيني ولا باغي ندير حاجة، ولا يقول لها نتيا تعرفي، يقول لها كي تشري صوالحك وتعرفي كي ديري الاخر. وانايا واه والله العظيم هي اختي خير. شوفوا وحده حبيبتنا مسكينه الله يذكرها بخير، كبيرة وكبير الله، تقول لما الله يرحمها، تقول لها شوفي فاطمة اختي، الراجل يليق له غير صباع الخير تكون نيشان، من صباع الخير وهودي كل شيء باش تربحي راحتك وتربحي عقلك. اقسم بالله هذيك تاع بالباب تاع قالت لك جداتي لا صوت لا سكريه، كلشي تعاوديه، كاين ما كلشي تعاوده كلشي، من بعد تقول يا دايمين يا دايمين اللي هضرت. واه قسما بالله تقولها شوفي، تقولها الراجل غير مع الخير تاع الصباح تقوليها له اللي تكون زعما نيشان تاع الموضة تاع الصباح، من بعد اختي صاي كاين اللي كلشي هاشا باغي نشري هاشا باغي ندير. اختي مسكينه عيطت لي البارح، ايا راجلها مسكينه هاشا دالها، ايا من بعد يستفهم لك، يقول لك نتوما بروحكم تاع مشاكل، نتوما بروحكم راه اختك في عاقلك يجبد لك، تبغي تصوتي روحك هي وتبغي تكتلي روحك اللي هضرتي ديك الهضرة. هي تبلادي قالت لك وحده نروح la Seine نخبر داك البط ندير تاع كسره في بورصة ونروح la Seine نقيس ديك الكسرة مساكين لاخر ونبقى نهضر ونبكي وما نهضرش صوالحي. قلت لك هي تضحك واه واه يا تبرادي. ها شوف صح دوك نوريها لك. قالت لك ميرا يرحم ميمتك اللي راهي مهوده للبلاد، جيب لي ال vaccin تاع الحساسية ونخلصها من البلاد، جيبه لك ولا منا. ميرا اختي ما تنسيش ال peignoir noir. واه ça y est كتبتها لك en attente. وراكي ميرا سلام، كي راكي اختي غاية؟ لاباس عالية شوازي s'il te plaît. لا عندك جلابه واحدة اخرى لاختي، بغات وحده جلابه حمبوكاتي live، واش بيني اللي عندك ولا؟ والله ما نكذب عليك ma chérie، نكمل les commandes ونقول لك حبيبتي، دوك نكمل les commandes ونقول لك. وراهي رسلت لي coucou ولا لا؟ coucou لا ماشي ليلي، ليلي نتيا 19:45. الو السلام عليكم اختي، ça va؟ انا عييت اختي نصيفط message باش نطلع. لا ما نسيتكش. شوفي ميساجات، هي كتشوفي message تاعي اختي ردي عليا، قالت تقولي لي غير شحال كيسوا باغي ولا اخر تاع la Marseillaise ولا شنو سميتها كاع. ايوا نصيفط اختي كلشي دابا واحد، يلاه في امان الله. الصحة. شا عندك؟ هاطا شا عندك؟ عندك مسيبعات، عندك la bague les boucles هادوك la Marseillaise، وعندك الخاتم. الخاتم شندير لك؟ هادي la taille هادي تيفاني 19 d'accord. وراهي هاد la bague ايه صح صاي، هي نعطيك الاخر صاي فهمت. شوفوا الشيرات ما تخلطونيش. هذه دات المسايس هم voilà، نديرهم لك هكا مبلعين شابين. شيرات المسيبعات هادو هبلوني عليهم في البلاد. الشيرات غادي نجيب لكم مسيبعات، غير ما تقلقوش خواتاتي، يدخلوا مع السلعة الجديدة. قارعي كريمة، شوفوا شابين الشيرات ما شاء الله. شحال خاتم لويزا اللي في يدك هادي ma chérie؟ هادي 12، هادي الكبيرة، موديل كبير. شوفي ذهباني عمري، وفيها les tailles، حتى la taille كبيرة. شو طاحت لي؟ طاحت المسيسه وقيله. خاطي غير نجي في ال live نعطش مسحقياتك urgent. جوليا شو عمري كتبي تسكني في باري vaccin بفرنسا؟ ما نعرفش اختي، دوك نبقى ندير في النداء وشكون يجيبه لك وشكون راه هاود. كي حسبتها اختي ساهله، خرجت لي هذا ال vaccin انا نجم نشريه لك، انا نشريه لك انا اللي خطرت شعري عمري نعزل باش نمشطه. راه كاين pharmacie تاع حي في مارافال، راه يجيب لكم كاع الدواء تاع فرنسا. كابا pharmacie حي في مارافال، ماشي بيك الدواء كيما بيك شكون وشكون يجيبه لك ما كانش عمري الوقت والله ما لا غالب. سمحي لي حبيبتي، الا نجم نشريه لك انا نشريه لك، نعاودها لك في ديسمبر ماشي problème. راني هنا ليليا. شكون ليليا؟ شكون ليليا؟ الا عندك l'ordonnance رسليه لي نرسله لك انا، نجيبه لك انايا كي نهود نجيبه لك. قالت لك وين نروحو نلقوهم يطلبوا؟ لا ماشي question تاع هادي، بصح الوقت دروك روحي حوسي عليه ولا شوفي مع من ترسليه لها. نكذب عليك اختي ما عنديش الوقت، انا صوالحي وراني واعمري bien sûr. اسي حبيبتي في الشباب ها هما، شوفوا مسيبعات الشيرات كي شابين، هبلوا عليهم في البلاد، عجبوهم بزاف. même هنايا الشيرات voilà بقات لي غير هاد la paire هنا كملوا. هاي هاد الحبيب اختنا المغربية راهي دايه une paire، شوفوا كي شابين يهبلوا. بقات لي هادي الزاوجه بصح يعاودوا يدخلوا ان شاء الله. وداتها تيفاني، نجيب كلشي حدايا voilà. ودات لا تيفاني سوفلي، هادو 23 اورو عمري. C'est combien la bague؟ هادي 10 اورو، 10 اورو حبيبه، 10 اورو. ميرا واش كان يخدم باباك في الخطوط الجوية الجزائرية؟ انا كنت نخدم في الطيارة. بويا كان chef d'escale عمري، chef d'escale في وهران، la compagnie bien sûr Air Algérie. ودات هادي في 19. شاتاني دات la Marseillaise بهاد les boucles voilà. دات هادو la Marseillaise. شابه هادي تهبل. ولا ال gourmette تاعها voilà، بيها بلا gourmette تاعها. وش تاني؟ و la bague و les boucles تيفاني مسيبعات. Voilà la bague 19. راني مهوده 8 ديسمبر مورات ليندا قالت لك راني مهوده le 8 ديسمبر، le 8 ديسمبر قالت لك مولات الدواء ليندا دخلي عندها رستي لها ال vaccin. هيا لا غادي نجيبها لك في سبيل الله. لا ماشي مشكلة، حتى انا تبعث لي نهودها لها ماشي problème. بصح باش ندير نداء عليها عمري شكون راه يرسل دروك حنبوك 19. هيا شابه هادي انا دايرتها شيرات voilà. هادو هما صوالحك ياك تيفاني Marseillaise complet بلا sans bague. Attends voilà. C'est bon. والمسيبعات راني نشوف فيك mille merci. صح عمري، ونديرو لك cadeau حبيبتي. هذه متتبعه، هذه ماشي ما نبغيش نقول متتبعه، هذه اختي cliente عندي من اللي بديت شيرات، من اللي بديت وهي معايا. ندير لك cadeau عمري، صبري يا ربي ربي يا ربي ربي. يا ربي ربي. غادي نديرها شيرات، ما تعيطوليش هنا راني live، عيطولي في الاخر. ها ولا عمري درت لك هذا cadeau حبيبتي. ça y est هادو هما، ما عندكش، عندك غير bijoux ياك. يا ليلي ويا ليلي ويا ليلى وش بش بشكي لك يما، وقالوا لي لالا صغير وفي قلبي غمه. تعقل هاد الغنية شيرات، ولادي كانوا يغنوها تموتوا بالضحك. تاج الدين تاج الدين وثبث بث بيلك يما وثبث بث، يا عمرك تفعل من يجي يغنيها. Oui c'est ça، قسما بالله. عندي في البلاد وعمري راني في قالت لك ميرا راني في شهر العسل. لا يا حوجي انا راني نخدم في les commandes، سكتي عليا ما تقوليليش راني في شهر العسل. ربي ليه ليه ديري لي هكا. بصحتك امه، بصحتك بصحتك بصحتك. Profitez حبيبتي، profitez profitez profitez. شهر العسل زين، ومن بعد يجيك شهر الشوك. ها جي تشوفي مو شهر العسل، ها جي شهر جايك والله ما خليك تفوتيه à l'aise. طالعي يفوت شهر العسل وتشوفي شنو غادي يجيك عمري. Les pochettes الكبار ما راش عندي بزاف، معليش ندير لك شحال من وحده. شوفوك شابين شيرات. شهر البصل واه ميرا متزوجة عمري، متزوجة وعندي ثلاثة تاع قالت لك اللي تموش نتيا ثلاثة تاع البز. علاه اختي بغيتي تخطبيني البوك ولا جدك؟ لا عنده كاش ورث ولا كاش اوتيل مدر ولا كاش فيرما ولا يديرها لي على سمي ربي، باقي راه غير شعره ويموت. ما تبانش عليك. لا خيتي متزوجة. الاخرى راهي دايرة في الموسيقى، دير ساعتي الشيلات. هذاك الحجاب اللي كنتي لابساته مازال كاين ماما؟ راهي رايحة للعمرة. كاين عمري، كاين في ال noir وكاين في ال blanc. دوك نوريه لك حبيبتي، ال blanc ما وريتها لكمش عمري. Les pochettes كبار ما بقاوليش، معليش ندير لك شحال من وحده. هكا ندير لك la marseillaise وحدها. مع la bague وال cadeau، وندير لك تيفاني. صاي عمري، هايدا la commande تاعك حبيبه، تنجمي ديري paiement. سلسلة و les boucles. Oui ma chérie. صحيح حجاب هذوك نوري لك tout de suite. La cape la robe والخاتم تاع العين في ال huit. وقولي لي كامل total حبيبه السلام من ذلك. قولي لي total virement. Ça y est عمري، هاو على بالك بلي ايه ودي صح صح ماشي مشكل. دوك نقول لك. شوفوا الشريط هادي بدات هادي. هذه شابه 10 euros. D'accord. ودات la robe مع la cape الكحله. نمشي على حسابي. دوك نوريها لك عمري، دوك نوريها لك. سلام من غير مراغيمون تاع عمري، مرحبا بيك. سلام، il te reste les robes de chambre. Oui كاين عمري. Voilà robe هنا. عندك la gourmette وعندك الخاتم تاع العين، قلتي لي الويت ياك. هذيك تاع النمر شهية، هذيك la cape عمري، c'est une cape ب la fourrure. ميرا l'ensemble bibelot لا غادي نرسلكم حبيبتي، غادي نرسلكم عمري. قالت لك ميرا ملي كنتي صغيرة كي كنت نبول على روحي وخنونتي تسيل وشعري طالع في السما ونلعب في الزنقة مع الشاشره، حويزه غميضه، نطلب كسر على الجوارين. كي كنت اختي كنت في ال palais في مقوده تنسى قسما بالله انا مقوده. على بالكم والله العظيم الا زعما لا اله، كون راكم في بلاصتي تشوفوا العجب المعجب. ابنيتي دخليتي تاني غير ما ندور عليك. قالت لك كاع والله العظيم نروح عند الجوارين نبغي ماكلتهم، نخبر ما شا غادي يصرى. الا كانوا يوجدوا في الكاطو ولا ما يبغوش يهضروا نروح نخبر ما نقولها عندهم الضياف هاش داروا لهم هاش داروا لهم، ما تقتلني. قلت لك ما تعاوديش الخبر، قلت لك ما تقوليش، نعاود لها كلشي بالباب تصا. قلت لك انا ثاني نبغي الشاشة نبغي الزنقة، نموت على الزنقة surtout في رمضان. رمضان نروح كاع بالهيه مدورة باش هما ما تحبوش، تلقاها هما جاية بجلابتها. ارواحي هنا بنت الكلب، بويا يزقي علينا. نبغي الشاشة ونبغي نبغي اللعب، غير الزنقة غير الزنقة غير الزنقة. ايوا صاي اختي شاكت، كنا نعومو بالكيلوط، المايو ما كاش، المايو خطره زوج يتقطع صاي كيلوطه وعومي في سان جيرمان هودو في الدرج. قالت لك قصدك على زينك، ها كنت كيما شال على دروك عينيا خضرين وشعري صفر. ايه قالت لك قصدي على زينك، ها كنت كيما هكا وصاي اختي. ميرا تعقلي في المولود يا بلادي، في المولود نجمعوا برا ونغنوا هذيك زاد النبي لا طلع البدر، طلع البدر علينا. قالت لك كيما انا، ها والله. La robe و la robe rouge، ديتي la robe rouge ماكش مصورتها لي. اي قارعي la commande الاولى، واه حبست شوفي حبست. قارعي قارعي وراكي هذه فايزه. هالشي هالشي bleu turquoise. هادي شهيات، هاكا شهية la commande الاولى. اجي تشوفي عمري، اجي. نسيت لك ال gourmette. واه عمري. oui عمري، السلام عليكم. كي عشيتي حبيبتي؟ لاباس اختي والله الحمد لله، وانت يا الصحة ça va؟ ça va الحمد لله حبيبه. الحمد لله، الوليدات لاباس عليهم. درت لك la commande تاعك واه. والله غير سمحي لي اختي، راني عيطت لك غادي نهبلك معايا. لا على normal. هذوك les robes de chambre شحال نخيتك؟ هاو درت لك زوج. وعاد صح شحال؟ نسيت ال prix. 16 16. طيب اختي صحة، سمحي لي، والموناكو 30 ولا 35؟ موناكو 38، ماشي موناكو. طيب. تيفاني تيتاني. هاني و 30 35. 38. 38 هي، شتي هاني غلط. القبايلي راه قالب لك الديوان. اختي راه في البلاد عايش الحياه. لا ما اختي. يقلبليش الديوان. خليه. انا رايحة المغرب نقلب لها الديوان. روحي واه حاجة انا قال لك ما حنا وهرانيه القبايلي طايحة. نقلب لها ماشي الديوان. روحي عمري روحي، غير وهراني تسلكك. العرفة. روحي. قلت لها ليش هنا يحرقوا. نيشان درت لك زوج في ال M، وحده في ال noir وحده في ال rose والجلابه تاعك الان، هادو هما صوالحك. والموناكو. والتيفاني مانيش عارفه درتها لك، واه درتها لك واه. هيا ça y est سامعني، هذيك 38 انا خلصتها 35. معليش ça y est، والله ما تزيديني دور، والله حلفت لك الله. راه خاصك، راني شو مخلصة، انا مخلصة غير الجلابه ولا هذيك تيفاني راني حسبتها 35. صح معليش درتي 35 خليها، معليش انت تاني خيرك سابق، والله ما تقوليها قسما بالله. اختي انايا شوفي تعاود الخدمة وحدها وحاجه واحدة اخرى. معليش بصح انت تاني مولات. راني شوف انا راجلي commerçant وشوف واه. حاجة تاع commerce اختي، كل حاجة في معليش يا اختي والله تستاهلي عمري والله. بصح دوك نخلصك فيهم ضربك اختي. صح عمري صح. يعاونك اختي. صح حبيبتي ما كاش مشكل عمري، السلاح. سمحي لي، تصبحي بخير. سلامه حبيبتي، بسلامه، سلمي على ولادي. صح اختي صح، يسال عليك الخير. صح سكينة ميرا، خاصني bibelots سنسله و gourmette، كي ندير نشري من عندك sur واتساب عمري. moi aussi je suis de Saint-Germain. صوريه 31 من عيون يا عمنا في ديك هادي ياك، وكان كتباتك oublié لويزا، نسيت لك la gourmette، نسيت لك غير السنسله. هيا لا عمري نديرها لك مع la commande. و la robe rouge قلتي لي اختي نعيط لك مدام، نعيط لك عمري، رفدي عليا رفدي مع الخاتم. واميرة السلام عليكم. واه حبيبه شوفي ال gourmette اللي نسيتها لك خطا اللي فاتت. مع الخاتم تاع الخاتم اللي خلصتك فيها تاع اللويزه. هي الخاتم تاع اللويزه مشي تاع العين، مشيتي كتبت لي تاع العين huit. لا تاع العين البارح انا مازال ما خلصتكش فيها. صح تاع لويزا. شوفي واه شوفي في ال virement. صح شوفي لويزا، مانيش عارفه لا عندي ولا لا داك الموديل. اجي تشوفي، اجي شوفي لا عندي huit، الا ما عنديش huit ندير لك في هذا القديمة. واه عندي sept، عندي sept. لا صبعك رقيق بزاف. معليش ديري هذه معليش. عارفه الا ما تجيكش. sept لا ما تدخليش انايا، انتيا كيفي؟ شوية رقاق، شوية ضعف مش ها شوفي غادي نقيسها لك كيف ال live. استنى تشوفي، شوفي واه هاني شوفي كي شوفي شوفي لا صغيرة صغيرة واه صغيرة. شوفي هنا وين توصل لي، شوفي ندير لك هذه. صح ديري لي جديدة وقولي لي شحال زيادة. صاي معليش صاي معليش. لا والو صاي معليش ما بيناتناش. ندير لك هذه في ال huit. واه في ال huit شابه هذه، شوفي هاي خلاص ديري لي هذه في ال huit. صاي ها صح هذه واه صح. قولي لي la robe، والله ما حسيت la robe درت لك الكحله عاد مع la cape. انا قولي لي غير ال prix برك هذا ما كان. الكحله 30 مع la cape 20 والحمراء. بغيت تدي وحده حمراء. ايه البارح قلت لك الحمراء واه حمراء 28. ولا gourmette 10 والخاتم. هايلة ال huit، شوفي غادي نقيسها لك. شوية كبيرة، شوية كبيرة. كبيرة؟ مش انت كي تقولي شوية صبعك عليا، عندك ال huit جاتني هنايا. بصح منا شوفي كي تجيني، قاعدة تشوفي. كي جاتك تلعب. خاطش انا عندي يد بيد، على بالك عندي يد سمينه ويد واه تجيك ها. هيا صاي خلي ال huit ولا ما ديريها هنا، ديريها هنا وسكتي. هيا صاي خلاص. نحكم فيهم انا les clients تاعي. معليش. المهم يديروها، ديريها هنا. ها وانا اختي ماشي نوصل لك ال huit ولا نبغي نقول لكم. ها عندك هنايا جاتني صغيرة عمري، صافي هنا تجيك شابه. شوفي ها تجيني parce que عندي صباعي صباع على صباع. ايا صاي عمري صح. ايا وال gourmette هادي تاع 10 والخاتم تاع العين وال gourmette صح هادي خالصة، نسيتها لك خاطر اللي فاتت في la commande ما درتها لكش. تاع ال bibelot خالصة هذيك دانتك. لا هذه خالصة صاي صافي. دروك عندك زوج، دروك عندك خاتم تاع العين وعندك ال gourmette تاع العين 10 في 10 واه في ال 12، هذه 12 12 الخاتم صح. و la robe الكحله 30 و la cape 20 ça y est، و la robe rouge 28. 28 يا ça y est. دوك ندير لك ال virement ça y est، نزيد لك التوصيل. شحال عندك كلشي؟ فوتي 70 اورو. ها شوفي فيا والله ما ça y est ça y est. لا لا ça y est ما تزيديش توصيل. ça y est ça y est ما كاش مشكل حبيبي. صح هاي صح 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 صح. نديرها لهم في الوسط، نديرها لهم في الوسط باش ما يتهرسوا لهمش. واه حبيبه صافي الحمد لله. وانتيا؟ والله لا صافي ما خلصتكش exprès parce que البارح انا j'ai raté tout début du live بالحق غير على la robe noire. واه هيا حبيت اليوم نزيد نشوف هذوك les robes اللي درتي. وين تشوفيهم اليوم؟ ما غاديش نلبس. ويلي ما غاديش تقولي والو. لا اختي اليوم راني خدامه في les commandes، روحي اليوتيوب شوفيني راني لابستهم. راكي حاطتهم؟ في اليوتيوب واه. شنو ندير في اليوتيوب؟ شكون يبارطاجي؟ كتبي غير ميراتاج 75 هذيك عالم الاناقة راهي تحط الاخر تاوعي les vidéos تاوعي. شوفي لا كاش حاجة فهمت تعجبني باه نزيد باه نخلصك، sinon نسلكك tout de suite. d'accord صح عمري صح. صحيتي اختي تعيشي. صح. يوتيوب واه. خادم تاع لويزا 12 اورو شريت هادي. هاي يا عمري والله غير قاعدة معاك حلوة قاعدة. يسلمك شيراز merci beaucoup حبيبتي. خلي لي خاتم لويزا كاين عمري. oui ma chérie هادو في الذهب عمري، عندك غير ما تقديش بيهم و ça y est c'est tout، غير ما تقديش بيهم حبيبه. قلتي لي وري لي في الجزائر نبعث ma chérie. oui عندنا une boutique في وهران ونديرو التوصيل 58 ولاية. سلام je prends je la veux en noir. Je veux en M s'il te plaît. J'ai oublié, c'est normal, je regarde le live. D'accord. هادي دات البدعية. Quelle taille M. هادي XL. يا ما حيتي تحطوا عليا les couleurs. M. L. ما كانش L عمري، ما كانش L. ابتسام L. Voilà L je la prends. ياك ابتسام ندير لك البدعية. بدات هادي الشيرات في ال marron. البدعية نديرها لك الباج اللي قلتي لي في L. ما تجينيش، ما كاش في ال M، elle est trop grande. هيا ça y est c'est bon زيا صافي. غير la robe noire ولا غير la robe noire؟ ها ما oui ما حطيتش هذيك la dame، ما حطيتش les vidéos تاعك y a rien. Si si. درت ميلا ريتاج 75 la dernière vidéo ça fait 4 semaines. 4 semaines شريت بصح ما راهش. والله ما حاطه من البارح راني نحوس. قالت لك كاين وحده هي، لا قالت لك كاين. قول اش كتبتي ميرا ريتاج 75 ما خرجتليش. عرفت كي ميرا ريتاج، ميرا تاج، ميرا تاج. ميرا تاج ايا ça y est روح je retourne مالا. قالت لك كاين هيا ça y est نوخر لك la robe كحلة en attendant. واه غير اللي كنسلكك اختي. صح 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 صح. قالت لك كاين خالتي حطت. جيهان حلي تاعها شيرات. بغيت وراكم الله يخليك شوفي الواتساب pardon. دوك نشوف، راني نشوف عمري. ها وراني الشيلات، ها هو 50. ها يا عمري la robe كي تشوفي حاجة واحدة اخرى بعثي لي. شكون اللي قالت لي شوفي الواتساب؟ شكون؟ nouvelle cliente مرحبا بك عمري. شكون اللي قالت لي شوفي الاخر الواتساب؟ ça y est bac bleu يا درا غدوه تخرج لك la commande عمري. هيا لا هيا لا حبيبه وراهي، هيا لا هيا لا ma chérie غدوه الصباح نرسلها لك. غدوه شحال في la date شيرات. المهم تي قلتي لي قبل 10 نكتب لك طول. لا نشوف عمري الله المستعان، والله راني نشوف. ميرا راني نوزن 120 طويلة. سلام ma copine tu as manqué. كي راكي ma chérie ça va؟ انا le 30 في صايتي حتى لو ها ولا تاعك. ها والله ما كان عندي parce que جبت لصحاب البلاد. شوفي ها دات هذا الشيء هي حتى كان يهودا للبلاد. خاطي غير في بلادي شوية واحد يتنفس، يخرج بعدا il prend un café، يروح يشوف الفاميليا، بعد شوية يدير pause. هنايا نقعدو غير يا شيعتنا خدامين يا شيعتنا بقشنا. الشيرات حاسبوني بربي قشي هاك مستف، السراويل les gilets les robes تاع الخرجه. الشيرات نعزج نقول انا يا حنبوك على غادي نلبس هاد اللبسه، راني غادية غير هنايا ونجي، ولا راني غادي ندير غير les courses ونجي. هذاك l'ensemble اللي يكون غاسلاته، surtout هذوك تاع les collants اللي بعتهم الشيرات، l'ensemble اللي يكون غاسلاته غير من الفوق نجبده. قالت لك والله العظيم كبسوا الشيرات même pas cent كبيسه. ويا كي وعرات حوجي. بصح اختي نجبد غير داك l'ensemble ونلبسه يجيني خفيف، تنطيب هداك l'ensemble ونعاود ثاني كيما هكا. هالا ميرسي حبيبتي قشي ولا راه هكا مستف غير من هودو البلاد شوية واحد يلبس وكاع. هاهي راه هي داتها في ال noir، كاين في ال noir وكاين في ال marron. هي داتها في ال noir، هذا تلبس هكا الشيرات quand tu peux le porter comme ça. هذا بعتها لكم الشيرات باطل، اقسم بالله لا باعوا 60 اورو، قسما عظمه لا باعوا 60 اورو الشيرات. 60 ولا اكثر. واه شوف يتلبس les deux côtés. دافي ما شاء الله. وكاين في ال marron شيرات حطيني ها ولا عمري صاي دوك نسلح لك حبيبه، غدوه ان شاء الله الصباح نسلح لك. هذيك هي يوصلك bien قبل الغاية كاع. جيبي لي الشيلات، قلت لك الشيلات كاين في ال marron، دوك نوريك. جيهان جيبي لي ال marron بنتي. يا جيهان surtout هادو الشيلات، surtout هاد les ensembles هادو بعدا. انا الشيلات vite fait bien fait، نلبس ونخرج، نلبس ونخرج. هادو الشيلات تاعي طيبتهم شابين وفيهم les couleurs، فيهم les couleurs. ها مالا هادو الشيلات راهم في الحانوت، راهم في البلاد. رسلت لكم في ال noir، في هاد la couleur، في ال camel، رسلت لكم في ال rose، في ال vert، في ال gris. ال gris انا ما عنديش هنايا، noir، fuchsia، camel. المهم الشيلات هادو راهم في البلاد في الحانوت. اللي بغات تفوت la commande تكونتاكتي numéro تاعنا تاع البلاد. ديري زيد ما راهيش معنا اليوم الشيرات، وحده فيكم تكتب لي ال numéro تاع البلاد الله يخليكم. لا هادو راه كاين في الحانوت تاع الدار هادو، بصح هادو الشيرات رسلت لكم منهم. هذا بقى لي غير واحد. هاد les ensembles ثاني الشيرات، les ensembles هادو راهم في الحانوت، رسلت لكم كاع les couleurs فيهم، ال noir، ال bordeaux، ال kaki. عاود شوف حاجة شنو جبت؟ ايه جبت ال taupe، ال taupe تاني شباب. هنا بقى لي غير واحد kaki الشيرات، هذه حبه ثانية هنا بقى لي. شوفوا الشيرات كشابين هادو راهم كاينين في البلاد، شوفوا يهبلوا بال doré هنايا مع هادوك les ballerines اللي بعثت لكم منهم. ها هو numéro تاع البلاد شيرات. ميرسي عزه راهي هنا. je sais pas عزه est-ce que غادي ندير modérateur ولا لا. ميرسي تيماتي. شوفوا يا حيا الاميرة عندكم شيرات، شوفوا بالكولون. هاتي نقلع تقاشير 25 اورو هنايا les filles في البلاد. je crois 6500، وا 6500. شوفوا كشابين. سروال الشيلات يلبس حتى 48، بونطالون تاعهم يلبس ما شاء الله. نعود لكم غير شوية باش تشوفوا. هنا بقات لي غير هاد الحبة التالية. رسلت لكم الشيلات في هكا في ال kaki، بعثت لكم في ال noir. المهم راني مصورتهم في البوردو، راني مصورت لكم كاع les couleurs. وهذه بقات التالية الشيلات هنايا 25 اورو. حبه التالية هكا noir ثاني شباب، noir ها ولا تاع la cliente ثاني قارح فيها تجي تديه. لامية وراكي لامية الشويه دوكم في عندك صوالحك. راهي ها شوفوا في ال noir. شوفوا المهم راهم disponibles شيرات. ها خليها لي، نخلي لك هذا التالي صح la dernière pièce. دوك نقلعه مسطورين وكاع الشيرات. شوفوا علامة كتان تاعهم قاطفه هبال الشيرات، الاستيك والسروال يلبس. شوفوا ما شاء الله يتكسل. d'accord هذا تاع مولاته في ال noir. انا عندي هنا غير، راه عندي هنا غير ال vert kaki، بقى لي حبه تاليه. ها هذه تاع مولاتها. مع الجيريات شيرات، الشيرات. Les gilets تاني راهم في البلاد. هادو الشيرات بعثت لكم كاع les couleurs، même ال kaki، حتى ال kaki بعثت لكم. هادو الشيرات راهم في البلاد. البنات كبسونا الله يخليكم، حطوا لنا numéro تاع البلاد. توصيل 58 ولاية، نديرو توصيل 58 ولاية. عزك كتبي لي numéro تاع البلاد الله يحفظك. بوتيك ميراتور 75، la boutique تاعنا se trouve à Oran في وهران، en face البومبيه. البومبيه الشيله تاع العقيد لطفي، en face كاين اوريدو، رانا حدا اوريدو في هذاك le petit jardin. La boutique elle fait coin، المحل تاعنا جاي قنت، بوتيك ميراتور 75. هادو دوك نوري لك عمري وغادي يكونوا ان شاء الله le mois prochain في البلاد. ها voilà هنا الشيرات، ولا اللي راهي في البلاد تروح الحانوت، sinon الشيرات ها voilà ال numéro اللي تبغي دير la commande كاين. وعمري شوفوا شابين هاد الجيريات، رسلت لكم كاع les couleurs. ها مالا هنا باقي هذا تاع مولات الشيرات، بصح حنا اللي تبغي نجم نجيب لها، انا ما بقاليش في الدار، خدمتهم ما شاء الله هاد الموديل و c'est bon. شوفوا نود لكم غير شوية فنوري لكم du moment que ما كاش يدير لي ال live في البلاد، نوري لكم انا هنا شكاين. voilà شوفوا الشيرات تاع القرمونه شابين تاع مشطه ما شاء الله، انا خدمتهم top les filles. كاين هكا في ال noir، شوفوا المشطه la taille standard شيرات يلبس حتى 48. هنايا هاي لا ارموزا الله يحفظك عمري. C'est bon parure لا رسلت التيفاني الرقيقة الله ما كانش سوفلي. كاين هكا في ال noir، كاين في البيج، طالعوا الشيلات. نقلع غير l'ensemble تاع المراة ونوري لكم le deuxième ensemble اللي يجي مع الجيليات. هذا داته المراة، راني قريب نقلع لكم في ال live. Voilà هادو les ensembles شيلات ما شاء الله. هادو شوفوا هادو دو زوج بيناتهم وما تخافوش ماشي في الندامة، شابين بزاف بزاف بزاف. قلت لكم انا راني نلبس غير هادو، علاه؟ Parce que جوني شغل الشيلات، انا نبغي الحاجة اللي تلمني، مانيش عارفه نتوما لا كيفي ولا لا، نبغي الحاجة اللي كي نلبسها تلمني الشيلات، شغل نحس روحي فيها sport ونحس روحي فيها خفيفة. هادو وفيهم les couleurs شيلات. Voilà شوفوا البنات، شوفوا لي هذا الموديل وكريشه، شوفوا هذا في ال camel la taille standard شيرات، كتان تاعه روعه الاستيك، راكم تشوفوا. غسلي وعاودي يا مدام، تلبسيه وتعاودي، وفيه les couleurs شيرات، les couleurs راهم كاينين. شوف كنت ريانا داو عليا هذا في ال noir، هكا في ال noir البنات مع هذوك les ballerines. رميسه راهم يكتبوا لي في ال numéro. قارعوا الشيلات ما تكثروش، الشيلات ما تكثروليش les numéros الله يحفظكم. خلو تيماتي تشوفوا تكتب غير هاد كاينه. شوف ها واحد تشوفي نبلوكيك. طيش معنا اليوم كيفاش نشوفوا السلعة في الجزائر. انا نوريكم عمري الله غالب ما كانش شكون يدير لي live في الجزائر. خلي لي les deux sur واتساب عمري. روحي تشوفي عايشه الخرا حاشاكم شي الغوز. عاودي روحي هاي شوفوا. Ça y est les filles les ensembles فيهم les couleurs. في l'ensemble شيلات كيما هكا فيه les couleurs. شوفوا شافيه فيه الشا فيه في ال camel. هنا ما بقاوليش، هنا اللي راه باقي لي غادي هكا في ال vert. هذا ثاني الشيلات un beau vert، هذا c'est un très joli vert. شوفوا vert روطانا هذا. شوفوا الشيلات هاد le vert كي داير très joli vert. كاين هكا في ال vert سروال الشيلات يلبس حتى ل 48. Sa taille très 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 bien. شوفوا يلبس شيرات، ها اللي عندها الفخاد، ها يلبس حتى 48. بقى لي هكا في ال vert وبقى لي في الفيشيا. شوف المهم les couleurs كاع الشيرات راهم في البلاد. بعثت لكم ما في ال gris، ال gris تاني il est magnifique، هنا ما خدمتهش. شوفوا الشيرات كتان روعه. وهذا ال camel، وكاين في ال noir، ال noir دي كيما تاعي ها وانا. كاين هكا في ال noir شيرات. ال noir يجي معاه soit le gilet هكا. وين ندير la commande؟ في الواتساب عمري، لا راكي في الجزائر numéro وراكي تيماتيها وكتبتي لي غير خطره ورحتي. La veste، quelle veste مالك؟ تيماتي le cannelle c'est le meilleur. هاي انا هاي انا ميرسي حبيبه. كاع les couleurs شابين عمري، ال kaki تاني شباب، كاع les couleurs، كاع les couleurs شابين. Oui وكاين في ال gris تاني، ال gris aussi il est beau. شوفوا نوريكم gilet في ال marron. شيرات عندكم الزهر، بقيت لكم في ال kaki gilet. شوفوا شوفوا الشيرات كيما ال gilet اللي داتها مرة في ال léopard في ال marron. Il est magnifique les filles. شوفوا شنو كيجي مع ال camel هذا. تقدري تلبسيه على les deux côtés حبيبه، تقدري تلبسيه كيما هكا على ال côté تاع ال daim، comme tu peux le porter على le côté تاع léopard. كيما تقدري تلبسيه كيما هكا. La fourrure شيرات روعه. Le prix تاع ال gilet 45 les filles، 45 le gilet, l'ensemble à 25 euros. Gilet 45, l'ensemble à 25. وكاين تاني الشيرات en gris، وكاين في ال kaki. ال kaki تاني il est magnifique، هذا تاني راه في البلاد. شوفوا الشيرات le kaki، il est magnifique le kaki. شوفوا un kaki وديري معاه le gilet تاعه، دوك نوري لكم. ها voilà وديري le gilet تاعه. يا ربي ربي، قاعدة تشوفوا الشيلات. الشيلات راهو كي تلبسوا هاد l'ensemble قولي ما نقرعش. La majorité تاع les clientes داو كاع زوج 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 يبدلوا بيناتهم، parce que كي تلبسيه شغل يجيك نيشان مع الاخر تاعك، la silhouette تاعك ويدفيك. Voilà، انا كاع ما نديرش داك الحزام شيرات parce que علاه يجيني نيشان. عندكم الشيرات le kaki، شوفوا ال kaki كي شباب. شوف من بعد غير تلبسيه يدي la forme تاعك، فهمتي؟ C'est normal. شوفي هذا كاع يتعرض ولا من بعد يدي la forme تاعك حبيبتي. Ça y est، شوفوا le kaki شيرات وديريه مع le gilet. شوف soit gilet kaki، c'est beau le kaki، hein، soit ديري gilet noir. ها واحد وليدي Voilà. الحمد لله. Les manteaux épinglés thématiques. وين راهي؟ Le gilet كي تدي l'ensemble ça te revient à 30 euros. Gilet وحده 35. كي تدي l'ensemble à 30 euros. بعد après تبغي تلويه ولا. شوفوا ال kaki الشيرات كيجي شباب مع les bijoux مع ال doré. Moi j'adore généralement ندير لهم هكا les gilets تاوعي. Voilà الشيرات يلبسوا ما شاء الله. شوفوا طويل ومستور وكاع شا كاين. Ça y est البنات، donc هادو هما les couleurs شيرات رسلت لكم، قلت لكم même في ال gris. ال gris يجي top مع le gris كيما هكا gris، جاي gris كيما les jogging un beau gris. هنا ما خدمتهش، هنا ما خدمتهش. الا بغيتو نجيب لكم le gilet si tu prends l'ensemble à 30 وحده 35 اورو. راهم كاينين عمري، راهم كاينين. كيفاه ن commander؟ ها هو الشيلات، ها هو الشيلات، خلو غير تيماتي تكتب. ها هو الشيلات les numéros تاع الواتساب. زينب bon côté épinglé زينب عمري. C'est bon زينب راهي admin. Ça y est c'est bon شيلات، ما تكتبوش les numéros. Merci حبيبتي، راكي جارتي، مرحبا بك. Prix en dinars 30 ضربيها في 25 يولي 750 gilet. Ça y est شيرات. وكاين تاني في ال gris، قلت لكم رسلت لكم هكا le gris l'ensemble كيما هكا في ال gris تاني شباب، يجي تاني مع الجيلي تاعه. تما الجيلي كاين noir، ال beige، ال gris وال kaki وال camel. Camel شيرات انا ما عنديش هنا parce que هادو تاع مواليهم كيما ال kaki تاع مواليه noir تاني. Après الا تفوت une commande نجيب لكم ماشي مشكل. Oui كي يقعد الاخر هنا ينرفيني. شوف شوفوا الشيلات le gris تاني شباب. شوفوا الشيلات ال gris يجي مع l'ensemble noir من تحت كيما هكا في ال noir اللي وريتها لكم، ولا يجي مع le gris. Le gris كيما هكا يجي يهبل. Le gris هنا دوك نجيب لكم le gris هنايا، دوك ندخلكم le gris. C'est beau، c'est magnifique عمري، c'est une belle tenue، c'est la tenue اللي خدمتها ما شاء الله. هاد المشطه les tenues اللي خدمتهم franchement ça fait presque 2 mois اللي نخدم في هاد الموديل شيرات. بس عندك la capuche تاعك حبيبتي. Voilà، حتى ولا كنتي متحجبه عمري ديريه normal بال ballerines مستور حتى لتحت، وراكي دايرة الحجاب تاعك مدام. بغيت la robe ميرا وين في العقيد en face pompiers يا حبيبتي. شيرة تكبسولنا en face les pompiers، en face pompiers تاع العقيد حدا اوريدو. رانا في هذاك le petit jardin، la boutique elle fait coin، boutique ميراتير 75. شوفوا الشيرات البارح وريت لكم غير في ال noir، وكاين تاني هكا en blanc. شوفوا coton الشيرات، شوفوا les plis تاعها شحال شابين. Voilà ها بصح هذا يجي مع ال noir، راني غير نقيس لكم في ال blanc. باش تشوفوه كي يجي. شوفوا le blanc، il est beau. هذا في الابيض الشيرات، على بالكم le blanc تاع يتمشى ما شاء الله. Le blanc par exemple ديروها avec une veste ولا avec des vestes classiques ولا bon، ما غاديش يجيني مع هادي. شوفوا نوريكم واحد la veste راهي عندي، بقات لي حبه، بقات لي حبه ثانية شيرات هاد la veste. Merci ma chérie. شوفوا الشيرات، شوفوا les filles، شوفوا le blanc كي يجي. هاد la veste شيرات عندي la dernière pièce، c'est en fourrure. La dernière pièce البنات، elle est à 35 euros. شوف très jolie au lieu de 40. شوفوا الشيرات le blanc. حوج راني مغبونه وراني يا كنت ندير في les commandes عاشي تنوري. حوجي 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 قارعو. روحي روحي ديها ديها، وخري وخري فاطمة. شوفوا الشيرات، شوفوا لي البنات، c'est très beau. Bon صح ليك باش قاش ديروا على la couleur parce que كنت لابسه هنا فيه deux poches شيرات. La dernière pièce les filles اللي بغات تديه، شوفوا تبغي تبلعي هنا تبلعي هنا. Le foulard à 10 اورو حبيبه، يجيك 250 mille في البلاد، 250 الف. شوفوا هاد الاخرى الله يهدينا، كبسوا العدوات الله يبارك يسلمك عمري. شوف هكا في ال blanc comme tu peux le mettre بال noir. شوفوا les plis تاعها شحال شابين. شوفوا الشيلات en blanc كيجي شباب. Même la veste elle est magnifique شيلات avec un pantalon classique ولا تهبل en fourrure les filles. شوف جا على وجهك. C'est 10 euros paire لهنايا، 10 اورو تولي 250 في البلاد. والتوصيل ما راش يهودهم لي بوك ولا خوك. حبك ميرا. Comment je fais هنا كيشرو 10 اورو ما يخلصوا عليه التوصيل. روحي فتي ailleurs روحي ان شاء الله يسلمك. Comme tu peux le mettre avec du noir. Le blanc تاني c'est joli شيرات. Ensemble شحال 25 اورو هنايا. Je veux bien commander. مرحبا بك sur واتساب شيرات. اللي عجبتها حاجة تروح الواتساب تعيط لها. زين bloquer عليا الحشرات. Je veux l'ensemble gris. قاعدة تشوفي نيداس شكون اللي راهي دايرت لها اغضباني زي ادبيش. Tous les jours la même chose. استغفر الله. Bloquer هذا زي ادبيش. شوفي حوسي عليه. خليني من الخرا حنبوك. انا تاني قاعدة مقوده نحوس على الجروات، خليهم يكتبوا عزه ما ديريش les emojis تاعهم. ما شاء الله يسلمك والله العظيم. خليتي الناس دايرة ال live داك النهار والناس وانا قاعدة نلقى في commentaire مو خوه. خليني غادي كينا، خليه يكتب، خليه يطلع ال live. Comme tu peux le mettre بال noir شيريت. صحتك تهبل يسلمك عمري. ميرسي حبيبه. شوف Voilà، شوف، شفتو؟ ما تضلي تسقمي ما والو عمري. شوفوا الشيلات هادو، normalement درتهم avec des robes مع les gilets تاعهم. Bon شيلات، les gilets عندي في البلاد، les gilets عندي، par contre les robes ما عنديش. تما دروك راني قارا واحد الخضرة نرسل غير les robes. Normalement الشيلات درتهم avec des ensembles شابين بزاف، que ce soit بالحجاب ولا بلا حجاب يزيد فيك النص. ميرسي عمي، الله يحفظك. Mais شابين بزاف شيلات. صبروا معايا دقيقة البنات، كبسوا، غادي نوري لكم تشوفوا les presque كيما هكا راهم في البلاد، غير مازال ما صورتهم، مازال ما صورتهم. ما تحبوك مش قاش طاقيهم لي روميسه كي يشوفوكم خلي perles ولا خار ولا مش عارفه شوالا. انا عندي الناس مسقمين هنايا وناس قديمة عندنا في مارسيا. ودي روحي اختي، روحي روحي اختي، روحي تلعبي، روحي ça y est، خليهم روميسه، parce que كي تجاوبوهم طلعوا لهم الشان. هاد الكرادات خانزات. راني جاية الشيرات، كبسوا. Je donne un tout petit peu avec la. Coucher. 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 Oui. Oh, hop. Hop. Oh, je crois que c'est ça. ماما خمسة، ماما خمسة. يا ربي شيلات ما عادش نلبس السروال، جاني البرد. بغيتي جيهان؟ اما ليلى ما لقيتيهمش غير باش خاص نلبسهم. Ça y est، حوسي لي على ال blanc بنتي، ال blanc. Si كنت لبستهم في زوج مع لقيتهم. لقيتي واحد بيض جبديه. سمحوا لي البنات. شيلا تشوفوا هادوك شابين، غير les robes اللي ما عنديش في البلاد. Les robes غادي نرسل، mais هنا كاينين، هنا disponibles. لقيتي جيهان؟ ما لقيتيش؟ في ال bleu جيهان، واه في ال bleu. هذا وين عقلت. شوفوا البنات، bon هادو حجاب ولا ماشي حجاب كيما تبغي عمري. شوفوا الشيرات، jusque la robe elle est magnifique. Bon هادو تبغي ديريهم بالخمار، تبغي ديريهم بلا خمار عمري. انا غير نوريكم الشيرات باش نوريكم ال style تاع الحجاب كي داير، c'est tout. Voilà les filles، شوفوا الشيلات هادوك شابين. شوف c'est des robes البنات بيهم ب le gilet تاعهم. Après soit تكوني متحجبه يجوك شابين، soit ما تكونيش متحجبه يلبسوا grande taille. Les robes non، les robes حتى la taille 46 maximum، jusqu'à la taille 46 عمري. من كوشي طاح لي oui ومزيان شته. Oh là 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 là، مزيان شته الشيلات. Merci ma chérie، حطيه تما. Je dois prendre. قارعوا الشيرات من كلشي طاح ليه. ميرا اختي حبيت نسقسيك، راجلك ما يغيرش عليك انت شابه؟ وانت كون نجاوبك على هذا السؤال شا غادي زعما الحاجة اللي غادي تستافديها شا هي؟ ما فهمتش. كي نجاوبك ونقول لك يغير عليا ولا ما يغيرش عليا، راني خدامه اختي، صاي عمري راني خدامه حبيبتي، مانيش مقعدت لك هنا ونرقص لك هنايا ودايرت لك الجوالات وانتوا والاخر، راني نبيع فيه سلحتي وشابه ماشي شابه اختي اللي يتقبل الامر. هذه هي، دخلوا شي امور ما بعيد عليكم. كاين شي سؤال تعرفيه بلي غادي يحرج هذا الانسان وانا نجاوبك ما عندي حتى مشكل، يغير عليا كيما راكي تشوفي فيا تشوفيني برا في الزنقة، c'est la même chose. Voilà الشيرات، donc de préférence نوريكم كيما هكا، شوفوا كي شابين. La robe ça taille jusqu'à taille 46 شيرات، la robe elle est comme ceci، جاية هكا شابه بزاف avec deux poches. الكتان تاعها الشيرات جاي ماشي bisou bisou، non، جاي كيما les pantalons شيرات à pinces، les pantalons شتيهم كلاسيك هادوك les pantalons à pinces classiques جايين كيما هكا. وا tu peux commander عمري oui. علاش تدخلوا؟ راكي تشوفي عمري قالك اللي بغى ما حطا ريتاج والله العظيم. صاي شيرات، شوفوا la robe elle est comme ça avec des poches، جاية كلاسيك، جاية كيما les pantalons classiques هادوك à pinces. و le gilet ça existe en deux couleurs les filles، ça existe هكا en noir. فو كيجي شباب الشيرات كلاسيك، شوفوا تحسبيها une jupe، voilà très très jolie. وكاين en blanc aussi ما شاء الله يسلمك عمري، sinon كاين en blanc. تبغي تقفليها تبغي تخليها محلولة، لكن اختيار سيداتي. شوفوا الشيرات هاد les gilets كاين في البلاد البنات، هادو راهم كاينين في وهران، راهم كاينين في la boutique عندنا. شوفوا le blanc تاني c'est très joli. La robe جاية شغل évasée، voilà. تبغي تخليهم محلولين تبغي تبلعيهم عمري، كل وحده ولا الاخر تاعها. On va essayer fermer، شوفوا qu'est-ce que ça donne. واسمها la boutique في وهران. لا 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 غير سيو عمرو، بوتيك ميراتا 75، بوتيك ميراتا 75 في العقيد، en face البومبيه، en face les pompiers، رانا حدا اوريدو. Voilà الشيلات، شوفوا كي تجي هكا مبلعه، voilà. ولا تبغي تخليها محلولة. شوفوا الشيلات la qualité top du top، راكم عارفين مينا toujours تخدم على la qualité. يلبس non، شوفي عمري كيما تبغي تلبسي هكا la robe وحدها، plutôt تبغي تدي le gilet وحده، هديك وحده le gilet il est à 35 euros le gilet، le gilet il est à 35 اورو حبيبه. تبغي تدي معاه la robe à 20 اورو، تدي à 20 euros، صافي l'ensemble يقام لك 55. La robe elle est à 20 euros les filles، و le gilet à 35 euros. Noir ولا في ال blanc. والله لا راهم غايرين منك انت، الاصل هما التقليد. سلمك حبيبه يا عمري، شحال تعجبيني يا ربي يخليك لي الصغير. ميرسي عمري راه يحفظك. كي راكي لبستها شحال la taille؟ C'est une taille unique عمري، la taille standard حبيبتي. La robe تلبس حتى la taille 46، انا je fais du 46 les filles، je fais du 46 عمري. Voilà هنايا هنا ça va حتى 48، on va dire تلبس حتى 48 la robe maximum 48. Le gilet تاني، le gilet شيلات maximum 46، 46 ماشي 48، le gilet maximum 46. Voilà تبغي هكا في ال blanc ولا تبغيه حبيبتي في ال noir، ولا كيما هكا في le noir، في زوج شابين. Noir ولا blanc كيما حبيتي madame. Vous mettez votre vie en plein public et quand les gens vous posent des questions, vous répondez mal. روحي ديري هذاك الادان، هذيك اليد كي دايرتها هكا، وديك الكعبة وداك العلم تاع الجزائر، يا الخانزه يا الفايحه يا المطوطه يا التالفه يا الشارفه، وجاية vous mettez votre vie en plein public. شادت ma vie en plein public madame، وش دخلك فيا ندير ma vie en plein public؟ وانتي على راكي جاية داخله في تيك توك وتتفرجيني وجاية هنا تكومونتي quand les gens vous parlez. هي قالت لي وانت شا دخلك؟ هي المرقه اللي حرقت لك شواربك. هيا بلوكي الخنز عليا. ال noir top oui، في زوج شابين عمري، كي ال noir كي ال noir كي ال blanc، في زوج عمري، كل وحده واش تبغي. voilà الشيرات، و la robe تاني disponible. اللي تبغي تدي جيلي وحده تديه، اللي تبغي تديه بلا روب كيما هكا تديه بلا robe. Voilà حبوباتي، هذه هي. ربي يحفظك، سلمك عمري، ميرسي حبيبتي. T'as raison, je vais me retirer. راكي طولتي مدام، روحي صلي صلاتك ولهي في روحك حبيبتي، ما تدخليش روحك في الغاشي. Moi je suis une commerçante, d'accord؟ Je suis une commerçante. Comme tous les filles اللي راهم يديروا les lives ويسرقوا ويبيعوا على رواحهم. Donc تبغي تدخلي مرحبا، ما عجبكش الحال حبيبتي من غير مطرود. روحي احترمي الكعبة اللي راكي دايرتها والدعاء. Parce que نتوما نعرفكم غاية لاباس، صحابي دايرين الكعبة ودايرين الدعاء وكل شيء. Je vous connais très très bien madame. خاصني اسي جملة كونتاكتيني عمري. لبسي noir بيض شباب، في زوج شابين عمري، في زوج شابين، كي الابيض كي ال noir. شوفوا باش تشوفوهم باللي مرضى، ما يكتبوش كاع، ما يكتبوش، يتفرجوا غير هكا كي ستاتيت. مي تكتب كاش وحده ونجاوبها طب وتخرج شغل تجيها على قلبها، هذاك وين تكون تقارع. ما تشوفيش مدام، شكون اللي قال لك روحي تفرجيني وشوفيني؟ راه تليفونك راه في يديك، الويفي تاعك، connexion تاعك، شكون اللي obligé باش تقعدي تتفرجي فيا؟ طلعي روحي شوفي الحصص، شوفي الاخر، شوفي رسلي لي في الواتساب حبيبتي. حتى حد ما obligé تتفرجي مدام، جاية تكومونتي. Non هادي اللي كومونتيتي كون درتي حاجة واحدة اخرى. بين ميرا يسلمك عمري، الله يحفظك، سلسلتك وا عمري كاين جاك يهبل في ال noir، ها ولا في ال noir عمري. هكا في ال noir. ما تقديش لهاد الناس، شحال مهبوله من جموفونا والله ما على بالي. صاي حسرة كي كنت جديدة oui دروك لا صاي اللي بغا يهدر يهدر حبيبتي. راني جاية عمري نوري لك la gourmette بالسلسلة هبلتيني عليها. Oui je crois et elle fait des bêtises. نزيد شنو كنت لابسه؟ بيجامتي حياتي من هاي. Je veux une petite Ninette. Si, moi je crois que Ninette elle était perdue, elle est perdue, elle est perdue, elle est perdue, elle est perdue. Ah, elle est perdue, elle était perdue. Hop, aïe. ديها فاطمة خرجي. واه انا بالي خاش. خفي. حليها وبلعي الباب بنتي. يا ربي ربي، واش شي حاجة تحوس عليها هبلتنا فاطمة. قلت لك انا كسيره زعما تجيني la robe، نقصي منها من الطول. شوفي عمري الطول يداوى، الطول يداوى، العرض هو اللي ما تنجميش تسقمي منه. هما هادرين خليتي خليهم. ام سناء ميرسي عمري الله يحفظك. وراهي نوريلها خديها طلع فوق وتروح كيما هكا تبريتي هذا ماله. فاطمة حلوة قالت لك ادعوا لاختي ربي ان شاء الله يسهلها. ان شاء الله عمري ان شاء الله ربي يسهلها ان شاء الله. كيفاه نخلصوا من التيك توك؟ على باليش اختي، اللي حاكم لك la page سقسيه. جاوبيني الواتساب. OK هيا لا عمري يعني دايرتها هذه c'est la chaîne حبيبه. voilà تجي هكا ب les bibelots، فيها 4 تاع les bibelots. nounours الكادنا الحوته le cœur وهاد تاع الودعه. voilà وفيها la gourmette، بيها بلا gourmette 25 اورو شريت بيها بلا gourmette 25 اورو. لا 25 اورو بيها بلا gourmette. يا اختي شحال نحبك، ميرسي عمري تحبك الجنة. فاطمة جيبي لي une bouteille d'eau بنتي. واه كاين كاين عمري واه. ها قالوا لي فاطمة شابه. ماما واعرة واعرة. ماما hier t'as dit que le cadeau il sera là. قلت لكم فاطمة cadeau تاوعي، قلتوا لي غادي نسولها cadeau. وراهم cadeau وراهم في l'anniversaire ماشي دروك. ماما maintenant c'est comme l'anniversaire. ولا هاي ال gourmette، ولا هذه هي ال gourmette شريت. فرنسا الله يحفظك حبيبه. بو وراهي كسموك بوخاري. اقعد كتب لنا لي كمل ال live تاعيا. شحال طيح بدراهمنا. C'est quand son anniversaire le 23 افريل. قالت لك فاطمة، قالت لك غنديري لي تاع ورده تاع كاريها تبرد. كاي تبرد انا عمي شيطيح لك شيطيح لك ما سمعتكش. انتي شراكي ديري هنا؟ شراكي ديري هنا؟ انتي حبوك شراكي ديري هنا؟ انتي شراكي ديري هنا؟ باغي تبيعي؟ شراكي ديري هنا؟ شراكي ديري هنا؟ وي وي شوفوا فاطمة دارت لها ال rouge à lèvres البارح. شوف شوفوا دارت لها ال rouge à lèvres. شوف شوفوا فاطمة دارت لها. اديها هيا خفي اديها هيا قصيها لك. روحي جري تبغي تشوف. اختي التعليق تاعي ما تثبتش اختي. سلام سومه تاع هادي دوك يشوفوك هنا يعرفوا le prix. نديرو في ال numéro تاع الواتساب تاع الخدمة. ربي يحفظها يسلمك حبيبه. والشيله هي la gourmette، la gourmette شابه تهبل. 25 اورو شيلت بيها بلا gourmette collier و la gourmette 25 اورو لي في. غادي تكون ان شاء الله le mois prochain في البلاد. ميرا حبيبتي كاش دواء للحمل في فرنسا؟ يا حي عليا تيديروه بعد اللي يديروه هنايا. يا ربي اختي كي يبغي يسهل لك. ويرزقك. ما كاش دواء تاع اللحم العمري. الناس راهم خاصين دم فوادهم باش يرفدوا داك الغريان، والناس راهم يرفدوهم حبيبتي ويقيسوهم في الباطيمات ويقيسوهم في الكوفيرتات. الدنيا بالمقلوب. قال لك ربي يعطي اللحم اللي ما عندهاش السنين. انت شتي الدواء تاع اللحم الناس براو عليه اختي. وكاين هادو تاني الشيرات دخلوا. والله لا نيشان، واه اقسم بالله الناس راهي تبكي عليهم اختي وما صابتهمش. Des milliards des milliards. هادو تاني الشيرات دخلوا. هادو 13 euros les filles. دوك نشوف الواتساب صافي زين، راني ندير راني نوري في الاخر. 13 اورو. تاع لويزا هكا دخله شابه وكاع. غير الاولى الشيرات شوية دخلت تواسي لكم بعد ساعة. شوفوا شابين هادو دهباني الشيرات. ها يما حبيبتي ربي يحفظك. اذا كاين شحال خاتم تاع لويزا 12 قالب غالب حبيبه. شا هو شحال يقعد ما فهمتكش. لا مازال ما دخلوا تاع البرجه الزرقاء. واه شتيها. ميرسي جومينا جوريمان. 12 اورو الخاتم تاع لويزا الشيرات. شوف شنو تكتب لي هاد ال commentaire. واه على بالي اختي ايفا ايفان ايفا ديسيديتي لا تجي لفرنسا ولا ديسيديتي تتزوجي. كاين les accessoires في العقيد. واه حبيبتي ربي يحفظك. اذا كان اللي راهي جاية ديال البلاد باش يبعثوا لي حوايج من فرنسا من ليون. شوفي bagagiste تشوف لك اللي باغي تبعث لك تشوف لك bagagiste تبعث معاه. سلام كي راكي غاية حنبوك. شحال يقعد فروم شنو كرومو regroupement familial. يا تبلادي كتك groupement familial تفحت في سبتمبر نونت. تفحتي في سبتمبر اكتوبر نوفمبر. حسرة يقعد لك واحد 8 mois 9 mois امي الغالية يطول. راكي باعته لنونت، راكي باغي تجيبيه من البلاد. الصبري اختي الصبري، دوك تجيه الفيزا دي عمري ويجاوبوك. يقعدوا 6 شهور 8 mois 7 mois 9 mois، كل واحد وال dossier تاعه كيفاه. Mon frère il fallait il est resté 8 mois. واه يسلمك امان. واه يقعد 6 mois 8 mois 9 mois هكا يقعد. حمراويه عمري كي راكي دايرة حبيبتي؟ اختي بغيت نشري بعثت لك، ما كاش مشكل عمري. راكي صابغه شعرك؟ Oui البارح شريت la couleur شريت، والله ماني عارفه وين تنديرها. شغل الحموريه. نبغيك حبيبتي سلمك. نسيكو شوية بعد ندرقو دوك لا ما نزيدش ندير لك حل امير. صايدت فيه الطيرة عمري، صايدك حال كملت معاه. Au contraire انا كي درت هادوك les soins شوية تكلاغسالي. لا ما نزيدش ندير noir. كي يجي رشيد ميرا تزيدي تزياني. ما شاء الله عليك، راه شباب شعرك ميرا. كي راكي حليمة؟ قلت لكم حياة كبسوا يعطيكم النوم، حوجي عليهم مساكين. يسلمك عزه. لا كي درت le soin noir يزيد فيا النص، بصح اختي من صاي ما نزيدش نديره، واعر باش تقلعيه. مستغانميه وافتخر. مالك اختي؟ زوجي من انا تاني نصباك حالتك. واه صاي لك حل، صاي لك حل، ما نزيدش نديرها عمري، ما نكذبش عليك. ميرا عمري موك il a été retourné aujourd'hui، كنت مريضه عمري. Il a été retourné، عاودي خاص la livraison نعاود نصلح لك. قالت انا نحب نشوفك ونسمعك. Tu me laisses واحد. Oui ميرا اختي ما تنسايليش حبوك هذوك les bracelets اللي كنت خلصت السيمانة اللي فاتت تاع 15 اورو اللي كنتي درتي في la promotion، راه déjà خالصين اختي، غير ما تنسايهمش باش تصيفطوهم لي مع la commande نيشان. ميرسي حبيبه ديالي، ولا يخطيك ولا يقويك، الله يقويك الله يقدرك اختي. ميرسي. مشيتي لي قلتي لي على l'ensemble vert ليلي، بغات هادو شابين شيرات. ها قولي ليلي، ماشي نتيا قلتي لي على الاخر؟ هيا الشيرات عندي خدمة والله، عييت حوشي. ليلي صباح يا حي، واه بصح ليلي عندك صباح هنا. ها مالا ما عندكش القش. صافي صافي انت درت غير هذا. ها يعني نقول ميرا non c'est pas moi، صح ماشي انت اللي قلتي لي على l'ensemble vert. شكون اللي قالت لي على l'ensemble vert؟ خليه لي. ميرا يسلمك عزه، رانا قانطين، رانا قانطين ميرا. علاه اختي كي تقنطيها هكا على عمرك حبيبتي، ما تقنطيهاش عليك اختي. شكون امان؟ رسلي لي مولات l'ensemble، رسلي لي في الواتساب. انتي في البلاد غيجيك. لا ما نبغيش ال miel. انيا اي انيا انتيا الاخرى تلفتوها لي. انيا شكون انتيا؟ كتبي لي شوية دارو coucou. كتشوف moi راكي رسلت لي تاع Marseillaise والمنقوش و l'ensemble. ما تاكلوش الهضرة غير. البارح درتي ال paiement. قاري يا عمي دوك نكرعه لك. صاي درت لك الاخر. واه عمري واه. عمري وكيعجبني داك ال des peignoirs نتا مثل زوج كنت فيك جاني داير يهبل. شكون تاع اللي كنتي عندي دروك؟ هو انا ويا ميرا كيجاني يهبل نتا مثل زوج. جاك شباب. لا لا حطه وكبيره. تعرفي كارديري لك حل في اكسال نمشي. شوف يومين ولا 3 ايام نمشي نجيبها عند صاحبتك. صح لك حل في ال XL. XL ديري لي noir وديري à côté ما سمحلكش نعيمه، قولي نعيمه تاع بوندي حفظك. صح صح صح. شوفي انا نمشي من غادي نمشي غادي نجيبها لي نصوني عليك. لا نعطيك l'adresse تاعها وروحي جيبيها ليها. هي تصيفط لي l'adresse نتاعها يحفظك ياك. صح. تعرفي كيهبلوا هاد l'affaire magnifique. جاتك غاية. بدلي بيناتهم، بدلي بيناتهم. قلت. تبدلي بيناتهم. في واحد اللبسه تاعها كي شابه تهبل، لا تقولي تهبل، عجبني بزاف. هي بصحتك عمري. هي تسجلي الحباب، كنت كتبت لي ال numéro باش نمشي عندها، نمشي عندها نجيبها. XL ياك قارعي. voilà كحل، قلت الكحل هذاك. واه هذا ماما. وجاني تعرفي juste la طوله ولا اليدين جاني يهبل، لا تقولي هبل، خير عجبني. هذا نيت المسيو عجبه على راي باغي تدير الكحل. وغير سكتي. يا حافظك لا كنت تشوفي خواتاتي، عندي وحده اختي تسكن هنا في السوفرا، كنت تشوفها تقول لك علاش ما قلتليش. لا قولها صاي اختي، قولها ما عنديش، راني في غبينه مع راجلي حوجي انا وكل عيط الحقنا وما عندنا زهر. قولها راني مغبونه وغي ولادي مساكين. اسكتي خليني نقول كلمة الاولى وزوج المعنويات هيا هضروا. اسمعي قولي لها راني مغبونه اختي وماني معاك في المشاكل، غير ولادي كبرتهم اختي وغبت عليهم، راهم يخلصوا la bourse يخلصوا لي اختي. خواتات ولاو يحسدوا حوجي انا وتجيك في سعدك. والله اميره غير خليها لربي، خليها لربي. ما توريهمش يشوفوني ميرا. واه اختي قولها هذا غير جاوني cadeau، قول لهم من عند الكنه ماشي انا شريته. لو كان نقول لهم ميرا شحال يديروا لي علاش ما قلتي للناس وانت انا نشري. لا دوك نقول لوحده اخرى، نقول لاختي هذه اللي تسكن في دروسي تعرف الحوات هي لبسه تموت على الكسوة. لا ما عليش خايتك، ما عليش مسكينه، ما عليش. ويا ربي يفرح اختي، انا ديري لي قلت لك في الكحل. صاي عمري الكحل قول له تهلا في صحيحتك يا حبيبه ربي يخليك. الكحل coiffer داك ال cendré ولبسيه عمري. voilà هاكا حبيبتي. ايا روحي تحية نسا الفحلات اللي متهليات في رواحهم. صح عمري صح صح. سلامة سلامة. يلا الشيرات قارعوا يا وهربت لي ارجو المسيو عجبي. هذه غير دروشات عندي دات les robes de chambre والبدعيات، قالت لك ندمتي ما ديت زوج. شتو الشيرات؟ سلام اختي. Tu trouvais le collier تاع la main de Fatma. سلام اختي، tu as trouvé le collier تاع la main de Fatma. انت يا واه صاي لقيتيه لك عمري، لقيتيه لك، دوك نديره لك، راني دايرت لك capture d'écran. خلي ماما دوك نديره لك حبيبتي. خاطي دروك راه يشري حاجة واحد ويخاف. واحد دروك اختي راه يشري حاجة ويخاف بنت عمي. بوندي ميمي عمري ما تكتبيش حبيبتي، الله يخليك الله يحفظك، حبسي النيميرويات. زينب راهي تنجم épingler. Écoute s'il te plaît انيا وين راكي؟ اي انيا واه تاع دروك واه ها voilà 30 50. انا اللي كنت دايرة la précommande وطلعت لك 25 اورو قلت لك خلي la commande تاع 44 اورو. واه عرفتك. واه درت لك le complément de le versement qui restait البارح الصباح. و la Marseillaise، la Marseillaise ماشي داخله في الحساب هذاك تاع الدراهم، هذوك تاع الدراهم normalement فيها gilet تاع النمر وفيها cape léopard وفيها parure تاع العين مع la bague وفيها تاع ال bibelot تاع الاهرام غير تاع مصر غير la gourmette و la bague noire. Donc جات 144 اورو. Donc كنت دايرة 25 اورو قلت لك ديري لي la commande على جهة، والبارح كملت لك le reste. وشفت الاخرى la Marseillaise شفتها في ال live تاعك، بصح le prix j'ai pas su le prix parce que ما تبعتش كاع ال live، جيت en retard. هي رسلت لك قولي لي le prix تاع la Marseillaise la bague و les boucles d'oreilles وكاع باش نعاود نخلصك هكا وتسلي la commande كاع ضربه واحدة. Merci beaucoup plus l'ensemble vert. قولي لي ce qui reste. صح بارك الله فيك ميرسي. صحيح هادي déjà كندير عليا انا، كندير انا compte ودات هاد le dernier ensemble ال vert وندير لها la Marseillaise. دوك ندير لك total عمري، دوك غير نكمل live حبيبه ندير لك total. شو قلتي؟ رميسة الحب ميرسي عمري الله يحفظك. Voilà، نديرها مع la marseillaise شيرات. باقي زوج، باقي deux parures تاع marseillaise، c'est tout. بس la marseillaise دوك نوريها لك، باقي زوج حبات حمراويه. حمراويه كي دايرة رايك معروف. واه حبيبه، واه واه حبيبتي واه. واه ميرا، هذاك l'ensemble vert اللي في يدك باقي ولا ما باقيش؟ راني نشوف فيه. تاع القطيفه؟ واه. داتها المراة عمري. ما بقاش كاع. لا. هي صاي صحتها، تلبسها بالصحة ان شاء بصح الله. هادو كانوا عندي كاع les couleurs، وين كنتي؟ ودي صاي راني رايحة للبلاد. كاين survêt ات هكا باقي لي زوج حبات، شوفي معايا في ال live. باش نشوف، استني دقيقه، اعتبري انا. شوفي كاين هكا في الطوب شابين هادو، نقيسه لك تشوفي. لا c'est pas la peine، بلا ما تقيسي. ما نقيسهش، انتي تبغي الكولون. هذا كولون ولا survêt direct؟ هذا survêt. Collant. انتي تبغي كولون، تبغي حاجة مزيره. واه هي مزيره. هيا مزيره les ensembles هادو تاع دروك اللي وريتهم، كنتي معانا ال camel وال vert kaki. والله ما شفتش. يا تبرادي وراكي. والله ما كنت معاك، عيطت لك على الزهر قبيلة. تبغي هكا بالكولون كيما اللي كنت لابساتها دروك. ايوا يعطيك الصحة كيما هاك. واه حبيبتي. ايوا حبيبه. هذا إلاستيكا يلبس حتى 48. D'accord حبيبه، c'est bon. شنو تدي la couleur؟ كاين في ال camel. هذا شحال؟ هذا 25. كاين في الفيشيا. D'accord. كاين في ال vert. D'accord. اها. وكاين في ال kaki. عطيني في الفيغ. في الفيغ. هذا؟ واه في الفيغ. صح. زيديني هذيك ال survêt، وهذيك ال survêt شحال؟ واه. ال survêt كاين هكا وكاين في ال noir، ما خليتينيش نوري هذاك حاوش. كاين في ال noir. اروح نقول لك ال survêt ماشي عريضة، خليني نقيسها لك سعفيني. نقيسها لاختك. ها؟ D'accord. هاجي نقيس. قيسيها اختي، قيسيها. هيا غادي نقيسها اختي وشوفي، parce que ماشي عندي كي حاسبتها عريضة. ولا سمحي لي déranger. لا عمري normal، تعبك راحة. الله يعطيك الصحة. حبيبتي وين تعاود تهود البلاد. خلوها تقلش روحها. نبغي يقلش عمري شكون يسالني معايا. حبيبتي ها هو شهر في البلاد، خليني اختي، خليني نقتل عمري. ها حبيبتي شوفي وراكي، شوفي كي شابه العدوه. القالب غالب يا صاحبتي، القالب غالب. شابه هذه فيلم. واه. ما عريضة ما والو، شوفي السروال ها ماشي عريض تالتم، شوفي في الكرش ها، تبغي تزيريها تبغي الاخر ها. انا تعرفي كي ندير انا هنا باش ما ديريش القلبوزه ندير هاك. شوف كيما انتي. انتيا كيما انا يا اختي. قارعي قارعي مع الفيغ. وراهي واه قولها شاكي باغية، قولها شاكي. سمعتيني نايا عمري؟ واه تهبل تهبل. قلت لك شابه سيدي ما هذه. صاي. شوفي وكاين في ال taupe، هذه taupe. لا عطيني ال noir اختي. نعطيك ال noir ça y est. ال noir زيديها. دوك نقرا لك مع l'ensemble vert. هي صح. صح حبيبتي صح. شحال دير الاخرى؟ تعرفي شوفي غادي تلبسيها ترحمي عليا، يعني دايه وحده. نايا في زوج شابين. اختي كي نخرج من الحمام نلبسها. ها يا شي كي تعرفي. ها هي غير هكا عمري والفيستا شابه شابه بزاف. تبغي تعرف حبيبتي تعرف. صاي دوك نوخرها لك هي وال vert taupe تاني شابه شيرات. هيا روح. هيا تربحي. صح عمري صح. d'accord اختي زدت لي غير les prix. صح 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 صح. وا XL تلبس. الله يعاونك حبيبتي. سلمك عمري سلمك. شابه. ال taupe تاني شابه شيرات غير راكم حاقرينها في اللبسه تبان. دات هي الكحله داتها شيرات. ال taupe تاني شابه. شبغات قولي شبغات. oui madame كي راكي حبيبه ça va؟ والله ça va الحمد لله. ديري off نجي نسمع. Lequel madame؟ Laquelle تاع la boule؟ Oui, exactement. La Marseillaise. Exactement. Oui. Parce que je t'ai entendu, je crois que tu as dit en rester une seule. Deux, il me reste deux. Eh ben, je t'en prends une, s'il te plaît. Il n'y a pas de souci, d'accord. Eh ben, merci beaucoup, barakallah. ما كاش مشكل, il n'y a pas de problème, madame. مرحبا بك. صحيتي، السلام عليكم. سلام مدام. هاك تجدين. تجدين. يا تجدين. هاك. C'est bon؟ C'est bon oui، دوك ناخرها لها. شوفوا الشيلات في ال taupe les deux couleurs شابين. انا الشيلات ما نبغيش نخلي هذاك الحزام هنايا، voilà الحزام هذاك نبغي نحله. Voilà هكا les poches. شوف ها شوفوا الشيلات un beige taupe هذا تاني شباب، il est pas mal. نخرج هادي ويا راهي تلعب. ارواحي ديها، ارواحي جيها ديها، ارواحي. واه شابه تاني. ها هذا يغبني تيك. ها شابين. شوفوا ال kaki الشيره تاني و choco. Choco راهي مبيوعه، راه نجيب لكم choco تما دوكا كاينه غير taupe. Choco راهي مبيوعه. عندكم choco شيرات. ويا خيتي خيتي عييت. روحي روحي يا البقرة ملينا من كمالتك فايحة. روحي يا البقرة ملينا من كمالتك فايحة. بصح علاه راكي دايرة user وراكي ما كي دايرة لا تصويره لا والو؟ علاه ماشي capable تاكل على روحك، تاكل على روحك وديري pseudo كيما لياتك وتطلعي تكتبي به. يا الخانزه يا التالفه. سمعتي حبيبتي؟ البقرة عمري بقرة وبصحتي، بقرة حبيبتي ونسوى اختي. خير يبان عليا عمري عينيا، خير يبان عليا حبيبتي وما كنتي تبان عليا. يلا حبيبتي بالدراهم وخدموا BBL la taille d'origine من عند ربي وماشي تايوان. تساعدك ولا ما تساعدكش حبيبتي؟ كاش الخانزات كيفكم، خاصك وخاص قلبك. انا داري راهي هاك دير تشعل، ولادي هاك راهم يديروا، راني قاعدة ندير ال live. خانزات عندك قبول. ها اختي هذه حاجة اللي كانت لهم ما نجموش ما قدوش، الله غالب اختي. فوكونت وتكتب هاك ما ينجمو يبغوناش بصح يموتوا يتفرجوا علينا، ما يحملوناش بصح يموتوا على ال live تاعنا، ما ينجموش هكا ils sont passés علينا، ما يقدوش حبيبتي. Impossible قالت لك المغربية، impossible حبيبتي impossible. شوفوا الشيرات في ال choco هذا تاع مولاته déjà دوك نقرعها لها. هذا في ال choco الشيرات، هذا taupe وهذا choco، راكم تشوفوا c'est pas pareil. هذا تاع مولاته. بصح الا عجبكم الشيلات راهم كاينين هادو، نقد نعاود نوفرهم، نقد نعاود نجيبهم. Voilà المشتى علامة avec des baskets c'est beau. العصافر وا مساكين ما ينجموش، الله غالب اختي، الله غالب اختي، ما عندنا ما نديرو لهم. مدام شا قالت لك ديري لك حل ياك هنايا. يا ربي هاي نايا دات l'encens ودات ال verre. جيهان كاين اخر الغيرة تهدر زين وعين حب ربي يخليك ساره، ميرسي حبيبتي. ميرا نحبوك انا واختي، تحية من الناس الغرب بني صاف، ميرسي عمري ربي يخليك. في ال noir باقي لك في ال noir نجيب لك عمري، ماشي مشكل ماشي problème عمري. شباب شوف il est magnifique. Même ال kaki شيرت ال kaki ما بقاليش، même ال fournisseur ما عندهش. كاين هكا noir ولا taupe، le taupe ولا le chocolat. Tu es la meilleure ميرا، ميرسي عمري الله يحفظك اختي. خيتي على باليش انا نسوى عمري وعندي حبابي يبغوني خيتي والقبول ما نجموش عمري، ما نجموش يديروا شا دارت ميرا، ما نجموش. كيما هبوله اختي وقفت لهم هنا ها كي الشوكة، ما يقدوش عمري، ما ينجموش حبيباتي. اي ودات ال vert قالت لك ناريا انا نبغي اختي حاجة serrée عمري. بورصتك وين راهي؟ Voilà وين راهي؟ ماما وا بنتي اكون travail عندك؟ وا ماما نخدم بيه بنتي. صاي دوك نحبسو نعطيه لبنتي باش نروحو نتعشو. وين نتعشو؟ وين نتعشو اليوم في الدار. Restaurant chinois. يا لا restaurant chinois، لا ما نخرجش ماما راه البرد. غادي نروحو بنتي. ماما c'est comment. غادي نكمل les commandes تاع الناس باش اثنين ان شاء الله نخرجوهم ماما. ايوا وصاي ماما فيكم. المهم الشيرات ميرا فيهم les tailles، la taille 100 عمري ما فيهمش les tailles. ورينا les parures. Maman, il est دروك. Oui, il veut venir la chercher? Oui, il vient. Oui, mais elle m'a pas montré la boucle. Demande-lui si elle prend les boucles ou pas. Ou que la chaîne et le bracelet. Si elle prend les boucles, elle te montre le modèle qu'elle veut, Tajdine. Si elle a fait une capture, elle peut m'envoyer tout de suite sur WhatsApp. La Marseillaise, Chiles, هيا لا. Maman dit c'est quoi mon anniversaire? هيا لا شيرات. وحوجي قاع شيرات راسي ضرني. شوفوا تجيني هادي منو من هنا هكا دد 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 دد. لا حول ولا قوة الا بالله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله، لا حول ولا قوة الا بالله. جيهان بنتي ديري فنجان قهوة. ويا شيرات راني فرحانة غير بالكاطو اللي جابوه لي من البلاد، جابوه لي من البلاد على ليليا. واو والله العظيم الشيرات هنايا هكا منو من نحس العرق هكا يدير تك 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 تك. يا الله. قالت لك ميرا الملكة جيجي تبغيك وراكي. ملكه جيجي تبغيك بزاف، قلت لها ميرا بنت فاميليا ومتربيه ربي شهد. ايوا ملكه جيجي مسكينه. خديجة الله يفرحها ان شاء الله. شوفني ديك الشيره والله العظيم. المهم الشيرات هاي راه تاع، شوفوا الشيرات غادي نطاقي لكم وحده للكاطو في البلاد. الشيرات نكمل لكم هاد la parure. هيا العمي la Marseillaise، la Marseillaise اللي دارت حاله، elle est trop belle الشيرات. بصح دوك نعاود ندخل منها البنات parce que كملت لي الشيرات البارح كي درتها في ال live كملت. قولي لي madame les boucles اللي راكي باغيتهم كي دايرين، parce que ما بقاوليش هذوك الكبار. Si tu veux ها كاين هاد le modèle la maman de شاهين، ولا نعطيك هكا هاد le modèle واه راه داخل. Elle veut هادي؟ مشيت على Marseillaise. شيرات صح. C'est bon؟ Oui قولها يجي. Donne-moi. قولها يجي. كاينه مع les boucles وكاين sans boucles. Vas-y, je vais lui dire. هيا البنات la gourmette وراهي، ما تقوليش la gourmette كملت السي، راهي هنا فيها la gourmette وفيها la bague وفيها les boucles، بصح بقاو لي غير هادوك. وراهي la gourmette. المهم la gourmette c'est la même chose حبيبه، هاكا وتجي فيها même la bague. هاي la gourmette. هادي ذهباني الشيرات. Voilà قلت لكم باقي لي ثلاثة، باقي ثلاثة الشيرات. La chaîne بها بال bracelet. قالت لك سلام l'ensemble vert شحال؟ Lequel vert؟ هذا اللي داتها المراة 25 اورو. انتي زينة ونص. الله الله غلع. Trésor prise ensemble l'aime il n'y a pas le prix. Si contactيها عمري، contactيها حبيبه تعطيك le prix، y a pas de problème. ليليا تاع الكاطو واش شريت؟ Sans boucles. C'est combien? À 60, ça deux modèles. 60 combien? 60 euros? 60 euros, oui. غادي نعطيها غير تاع l'échantillon parce que مازال ما كملوا لي. غادي نعطيها غير تاع l'échantillon تاع جديد parce que هاد la parure مازال ما كملوها لي ولدي. Mais c'est pas grave، عندها le modèle fournisseur. دات هادي الشيرات غادي يدرزوني. دات هادي الشيرات هادي راني عاود ندخلها لكم البنات. كبسونا راكم في 202 تكبيس 1.5 ولا حرام عليكم. C'est combien ce que tu portes؟ هاد les jogging حبيبه 40 38 pardon 38. منقيشي تاع الكاب 15 euros ma chérie 15. دات هاد le modèle الشيرات غادي نعاود نوفره لكم. La taille standard يلبس حتى 46 48. درتها لكم ب les boucles d'oreilles، درتها لكم même ب les boucles d'oreilles. بصح راني عاد نخدم فيه الشيرات. Début du mois ان شاء الله يكون واجد. Début du mois عطيني تسجيل la parure هذيك ولدي يكون واجد. واه قول له يجي غادي نعطيه هاد le modèle وبلا ما ب la gourmette. واه راني لابستها كاين في البلاد. واه كاين هاد لا كاين presque هاد le modèle، مازال ما بعثت هاد le modèle. La gourmette الشيله درتها لكم معمره على الخطة اللي فاتت. شوفوا ب la pierre الحرة الشيرات. ها شوف ميرا هاد ال vernis blanc جبتني la couleur هذا nude. انا تاني خصني واحد début تاع le mois عمري يكون واجد هاد la parure. الفيرال ما نشحلكش ال filler قلعته عمري، انا قلعته مشوار بي باش نعاوده. درت لكم les boucles d'oreilles. Donc les boucles ça dépend شيرات كيجو. شوف شوفوا الشيرات les boucles كي درتهم لكم. Ça dépend شي يطيحو فيك نتيا la couleur madame. Ça se peut طيح فيك la bleue، comme ça se peut طيح فيك la turquoise، comme ça se peut طيح فيك la vert émeraude، comme la violette, ça dépend. والكاطو دوك نوريلكم احسن كاطو شيرات، نموت على الكاطو تاعها. كل ما عاد شكون يقول لي روحي ديري اشهار، ماشي كيما ماشي اشهار parce que نبغي كاطوها. ها هما الشيرات les boucles. Donc ça se peut طيح فيك هاد la couleur. Voilà شوفوا il est là. Voilà الشيرات ça se peut طيح فيك هاد la oui. Non, tu plaisantes, maman. Je me suis griffée. Non. Tu peux, هادي comme تنجم طيح فيك هكا، comme تنجم طيح فيك la turquoise، comme تنجم طيح فيك la violette. Voilà ولا le vert émeraude هذا، ولا هاد le vert. Donc ça dépend في الاخر واش يطيح. هذا c'est le bracelet شيرات avec le collier و les boucles d'oreilles. Voilà السلسلة وال gourmette اللي دايرتهم 25 euros ma chérie. جاك 25 c'est bon تتي. جيب لي une agrafeuse سجدين s'il te plaît. قولي لي كيسموه la boutique تاع وهران، بوتيك ميراتا 75 عمري. Moi j'ai pris la dernière fois pas les boucles. Ah ben داروك tu prends les boucles d'oreilles وحدهم. Si الا ديتي هاد la parure ma chérie وما ديتيش les boucles، tu peux commander les boucles وحدهم. ها هما راه يجو هكا. C'est Sarah. شكون سارة؟ شكون سارة؟ Je vois pas qui c'est. هي راكي لابستها. Elle est à 38 ma chérie. Ça c'est bon, c'est bon, c'est bon. هاك. وراك رايح بلاديسا؟ Je vais juste en bas, je reviens. Hein? Je vais juste en bas, je remonte. غادي الفيسا البرد. يا vite fait. Vas-y. البرد ولدي راك حامي كيضربك الريح. جيهان ديري فنجان قهوة بنتي. ميرا عندك parure تاع النمر كي داير؟ واه حبيبه. واه حبيبه هذاك الجوك اللي راكي لابساته quelle taille؟ Taille standard. خلي لي واحد من ال M maximum XL. ها واه ما عنديش، خلي لي marron حبيبه. هذا ال top تاعي ما عنديش. ال top تاعي هذاك؟ واه هي خلي لي واحد. صح حبيبه صح، دوك ندير لك la commande. C'est bon descends. واه descends. هذا داته شيرات المراة. C'est le dernier شيرات. بالك نعاود ندخلكم منهم. جيهان ديري فنجان قهوة بنتي الله يحفظك. الشيرات اللي تخافوا جدد ديروا لنا abonner في la page الله يخليكم. Pour le pourboire de 5 euros. ميرسي ولدي. C'est bon. Oui. Tu vas me donner 50 euros. نعطيك جداتك. جداتك تعرفها؟ Oui, je la connais. Très bien. قال لي je la connais très bien. الشيرات كبسوا كبسوا العدوات، كاش قال لي راهي كبس. جيبي لي داك الكاطو بنتي. شوفوا الشيرات كي نقول لكم كاطو، شوفوا عيد ناكل في البلاد في وهران، عيد ناكل كاطو، بصح هادي الشيرات وحدها. شا ولا ال problème؟ الشيرات حله في العيون، حله في العيون، حله مجيت ال lycée جديد. تقولوا لي شنو الاخر تاعي ودرته وها ها ولا حله عند lycée جديد شيرات في العيون، بصح كاطو. شوفوا عييت ناكل، غادي تروحوا تشوفوا، ماشي publicité ولا نموت شيرات، نموت ونفنى على كاطوها، نموت ونفنى على كاطوها. le vrai sablé شيرات، خدمة نقية، خدمة شابه. شوفوا المقرود راسكم يضركم، زعما اللي تبغي ت commander تكون عندها ملومه، تكون عندها حاجة، تدي وترحمي عليا، تدي وترحمي. لا عمري هاد البيجاما ما عنديش حبيبتي. sinon الشيرات كاين هاد la parure تاع البارح تاني، هذا البارح كاع صدموا عليه، دير حب السكر وداك الكاطو جيبي لي حبه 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 باش نوري لهم s'il te plaît. هذاك اللي تاع كاطو ديري زوج تاع شوكولا وواحد داك blanc. دفي روحك جيهان. sinon كاين هاد le modèle الشيرات، هذا البارح الشيرات قفزوا به هكا، بيه بالسلسلة تاعه، بيه بال collier تاعه لي فيه. شوفوا لي خدمة كي دايرة، il est juste magnifique. هذا تاع القلة، هذا تاني il est trop beau. Voilà à 50 euros les filles، la parure à 50 euros. شوفوا روعه. هذا c'est l'ensemble، غادي نصوره دروك باش نحطه لكم في تيك توك تاع القلة الشيرات، روعه top du top. هذا مول الموديل اللي خدمناه تاع الاهرام. Sinon اللي بغات دير gourmette وحدها، تبغي في هاد le modèle تاع القلة كيما هكا، تبغي تديري ال gourmette. قال لك ميرا نقصينا رديها لنا 25 كيما الاولى، معليش شيرات غادي نديرها لكم 25. تبغي تدي هكا، المحل وين في وهران؟ في العقيد عمري. شوفي تبغي تدي هكا الشيرات ثاني تاع القلة، هذه gourmette وحدها ما فيهاش، شوفوا بالغوش كي شابه، ما فيهاش السلسلة، هذه gourmette وحدها حبيبتي، gourmette وحدها حبيبتي. الكاجا كما قلت لكم البارح، تقولي لي تاع الكاجا باش نعرف ندير la différence. رسلي لي numéro ك. هادو غادي يكونوا في البلاد عمري bien sûr. قلت لكم.